والنور جرار Malik yàlla na Serigne Bamba gërëm te gërëm ñu yàlla na Serigne Bamba gërëm te gërëm ñu barke borom Touba liggéey bi yàlla na fi قلبي لا بيتا باليتم تكرار لأنه الهدى والنور جرار بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم قلبي لا بيتا بالجسم تكرار لأنه الهدى والنور جرار أولك يا مهين بك نستعين الحمد لله والصلاة والسلام على من ليس المثل مع والمجال المدينة قلبي لو بيتا بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار أما هذا الصادق في الآخر المسلمين السلام يا الله موجود بيادا بندل براسي بالله من وراء أمان والنفس خرار بالجسم تكرار لأنه الله يا الله موجود بيادا بندل براسي بالله من وراء أمان والنفس خرار في مسكني توبا في مسكني توبا هذا للخير يدعو ويكتب ولسعادة دربا وخرار مسكني توبا في مسكني توبا في مسكني توبا عدل للخير يدعو ويكتب ولسعادة دربا وخرار أرد الله تعالى بجاه ممدوح صلى الله تعالى عليه وسلم مع الصلاة ما دل للخير يدعو ولسعادة دربا وهو قرار بالجسم تكرار يدار يلوم بخال وبكمال بإضراب والمخبوز نبرار بالجسم لأنه والنور جرار يلوم بخال وبكمال بإضراب والمخبوز نبرار بالجسم تكرار قد عقدت بلا
القلب يطلب من البنات تسريب وإسرار واليوم وجد جيبا أبدا لله توبة من أنه غفار فاليوم وجد جيبا أبدا لله توبة من أنه غفار وجهه في أمامار في توريد من جوقا في توريد بيتادي بالقرب أمامار في توريد من تجيب ستت فيك الدار وعاد من دونك وأوام من تجيب ستت فيك الدار وعاد من دونك سلت بك الدار بعد من دونك سلط الله